أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الأول: حروف الهجاء المفردة. ألف ألف ألف. باب باب باب. تاب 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 تاب. جيم جيم جيم. حاب حاب حاب. خام خام خام. دال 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 دال. راب راب راب. زاب زاب زاب. سين سين سين. شين شين شين. صاد. صاد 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 صاد. شين. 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 شين.